يعتقد النصارى أن المسيح قد صلبه اليهود ومات على الصليب، وبعد دفنه ب3 أيام قام من قبره، ثم ظهر للتلاميذ وبقي معهم 40 يوما ثم ارتفع إلى السماء وهم ينظرون، وهم يستندون في ذلك على نصوص تدل على عودته ونزوله مرة أخرى. من هذه النصوص ما ورد في إنجيل يوحنا أن المسيح قال لهم: في بيت أبي منازل كثيرة، وإلا فإني قد قلت لكم أنا أمضي لأعد لكم مكانا، وإن مضيت وأعددت لكم مكانا وآخذكم إليه، حتى حيث أكون أنا تكونون أنتم أيضا. وفي سفر أعمال الرسل بعد ارتفاع المسيح ذكروا أن ملك قال لتلاميذه: أيها الرجال الجليليون، ما بالكم واقفين تنظرون إلى السماء؟ إن يسوع هذا الذي ارتفع عنكم إلى السماء سيأتي هكذا كما رأيتموه منطلقا إلى السماء. وفي إنجيل متى ذكروا عن المسيح أنه قال لهم: الحق أقول لكم، إن من القيام قوما لا يذوقون الموت حتى يروا ابن الإنسان آتيا في ملكوته. وقد ركز بولس كثيرا على دعوى مجيء المسيح وقربها، حتى زعم أن المسيح سيأتي وهو حي. فقال في رسالته إلى كورنثوس الأولى: هو ذا سر أقوله لكم، لا نرقد كلنا، ولكننا نتغير في لحظة عند البوق الأخير، فإنه سيبوق فيقوم الأموات عديم فساد ونحن نتغير. وهكذا زعم أيضا في رسالته إلى تسالونيك حيث قال: فإننا نقول لكم بكلمة الرب، إننا نحن الأحياء البقين إلى مجيء الرب. لأن الرب نفسه بهتاف صوت رئيس ملائكة سوف ينزل من السماء، والأموات في المسيح سيقومون أولا، ثم نحن الأحياء البقين سنخطف جميعا معهم لملاقاة الرب في الهواء، وهكذا نكون كل حين مع الرب. كما تكرر في سفر الرؤيا تأكيد المجيء الثاني، وأنه مجيء سريع. فهذه النصوص يقرر من خلالها النصارى أن المسيح سيأتي مرة ثانية، إلا أنهم اختلفوا في وقت مجيئه إلى أقوال عديدة. بعض النصوص السابقة فيها الإيحاء بأن المسيح سيعود بعد وقت قصير من وقت ارتفاعه، لهذا برز عند النصارى في وقت مبكر من تاريخهم دعوى عودته ومجيئه مرة أخرى. وممن كان على هذا الاعتقاد بولس، فقد صرح بأن مجيء المسيح مرة أخرى سيكون في الفترة الزمنية التي هو يعيش فيها، كما في قوله السابق لأهل تسالونيك: إنا نحن الأحياء البقين إلى مجيء الرب لا نسبق الراقدين. ولا شك أن هذا لم يتحقق، فلم يأتي المسيح ولم يخطف بولس، ولعله بسبب هذا القول لم يحرر تاريخ مؤكد لوفاته. فإن النصارى لا يعلمون على اليقين أين توفى ومتى كان ذلك، وإنما يعلمون أنه وصل إلى روما، ثم منهم من يقول إنه قتل في اضطهادات نيرون عام 64، ومنهم من يقول إنه لم يقتل، وإنما أطلق سراحه وسافر إلى المشرق، وربما إلى إسبانيا. المهم هنا أن هذا القول فيه خطأ بين، فيكون كلامه كله مطعونا فيه، خاصة وأنه نسب الكلام السابق إلى الرب، حيث قال: فإننا نقول لكم هذا بكلمة الرب. كما أن اعتقاد المجيء السريع للمسيح كان منتشرا بين أناس كثيرين من النصارى في تاريخهم المبكر. وفي نهاية القرن الثاني الميلادي ادعت امرأتان النبوءة، وأعلنتا عن قرب نهاية العالم ورجوع المسيح، وأمرتا أتباعهما بالاستعداد لهذا المجيء بالكف عن الزواج وزيادة أوقات الصيام والامتناع عن شرب الخمر والأطعمة الشهية. واجتمع جمع غفير منهم انتظارا لرجوع المسيح، حتى إن أسقفا من سوريا قاد كل أعضاء كنيسته ليقابل المسيح في الصحراء، ولكنهم ضلوا الطريق، وكانوا على شفا الموت جوعا لولا أن أنقذتهم السلطات. طائفة من النصارى يرون أن المسيح سيأتي إلى الأرض ويؤسس بذلك ملكا مدته 1000 سنة، يسمون الألفيين. يقول دين الفورد إن الكنيسة في 300 سنة الأولى من العصر المسيحي تفهم ملك 1000 سنة في معناه الواضح،
بأنه ملك حرفي على الأرض. وعليه أيضا ناشد حنا صاحب كتاب شرح سفر الرؤيا، وكذلك أخذ به من النصارى من يسمون بالأصوليين. ومن أقوالهم في هذا: سيأتي المسيح ثانية، ويقيد الشيطان 1000 سنة، ويؤسس مملكته على الأرض، وسيملك معه القديسون. يقول إبراهيم صبري صاحب كتاب خطوة نحو نهاية العالم: لا بد للمسيح أن يعود مرة ثانية، ليسترد كرامته التي أهينت في نفس المكان الذي أهين فيه. فإذا كان قد جاء في المرة الأولى إلى الأرض في صورة الضعف، فلا بد أن يأتي مرة أخرى إلى الأرض كالأسد، لكي يسود ويملك وتوضع أعداؤه موطئا لقدميه. ويستدلون لهذا المجيء بنصوص وردت في العهد القديم والجديد، فمما ورد في سفر دانيال: كنت أرى في رؤى الليل، وإذا مع سحب السماء مثل ابن الإنسان. أتى وجاء إلى القديم، فأعطي سلطانا ومجدا وملكوتا، لتتعبد له كل الشعوب والأمم والألسنة. ومما جاء في العهد الجديد ما ورد في إنجيل متى: قال الرب: وحينئذ تنوح جميع قبائل الأرض، ويبصرون ابن الإنسان آتيا على سحاب السماء بقوة ومجد كثير. وفي سفر الأعمال: إن يسوع الذي ارتفع عنكم إلى السماء سيأتي كما رأيتموه منطلقا إلى السماء. اهتم النصارى فيما قبل بتحديد وقت مجيء المسيح بزمن معين، فالأمريكي ويليام ميلر مؤسس فرقة السبتين أوصلته دراسته للنصوص في أن المسيح سيأتي عام 1843، ثم أعلن أتباعه من بعده أن مجيئه سيكون عام 1890. ثم أعلن من بعده الراهب الأمريكي شارل روسل أن المسيح سيأتي عام 1874، وذلك بعد دراسة شاملة للنصوص المتعلقة بالمجيء مع مجموعة من أصدقائه. ولإخفاء فشله، أعلن سنة 1876 أن المسيح جاء فعلا، إلا أنه أخفى نفسه. جميع الألفيين يصرحون بأن للمسيح مجيئين: المجيء الأول ويسمى الاختطاف، وذلك أن المسيح يأتي فيختطف صنفين من الناس: الصالحون من الأموات من اليهود السابقين لمجيء المسيح، وكذلك الصالحون من أموات النصارى. أما الصنف الثاني فهم الصالحون من النصارى الأحياء، فيلقيه الجميع في الهواء، وتتغير أجساد الأحياء إلى أجساد قابلة للبقاء. ومستندهم في ذلك قول بولس في رسالته لأهل تسالونيك: فإننا نقول لكم هذا بكلمة الرب، إننا نحن الأحياء البقين إلى مجيء الرب. وهذا المجيء عندهم سر، وليس له أي علامات تسبقه، ولا يعرف من ناحية تاريخية متى وقوعه، وإنما يأتي فجأة بدون مقدمات. المجيء الثاني ويسمى الظهور، ويقصدون به أن المسيح سيعود مرة أخرى فيظهر للناس، ويرونه بأم أعينهم. يقول إبراهيم صبري: يقصد بالظهور هنا مجيء المسيح مرة ثانية إلى أرضنا، ليس بصورة سرية هذه المرة، ولكن بصورة علنية ظاهرة للعالم أجمع. هذا المجيء المسمى الظهور له عند النصارى علامات عديدة، تكون بين ما يسمونه الاختطاف والظهور. وتكون المدة بين الاختطاف والظهور 7 سنين، ويعتبرونه الأسبوع الأخير من الأسابيع الواردة في رؤيا دانيال، ومدته 7 سنوات، وتحدث فيه أمور عظيمة، يقولون إنها من أشد ما ابتلي به الناس من الضيق والتعب. من هذه الأمور العظيمة: ظهور مسيحيون كذبة وأدعياء للنبوءة، حروب كثيرة ومجاعات وزلازل، تقييد الشيطان وطرحه إلى الأرض. وذلك أن النصارى أصحاب هذا القول يزعمون أن الشيطان له سلطان على الهواء، وفي منتصف هذا الأسبوع الأخير ستقوم حرب بين ميخائيل وملائكته والشيطان وأتباعه من الجن، ويهزم في تلك الحرب الشيطان، ويطرح إلى الأرض، وتتخلص السماء من شره. ويستدلون لهذا بما ورد في رؤيا يوحنا: وحدثت حرب في السماء، ميخائيل وملائكته حاربوا التنين،
وحارب التنين وملائكته ولم يقووا، فلم يوجد مكانهم بعد ذلك في السماء. فطرح التنين العظيم الحية القديمة المدعو إبليس الذي يضل العالم. وبعد تلك الحرب يكشر الشيطان عن أنيابه ويكثر شره، ويتسلط على الناس ويثير شرا عظيما، من أهم صوره المسيح الكذاب. المسيح الكذاب هو رجل من اليهود يخرج في ال3 سنوات والنصف الأخيرة قبل ظهور المسيح، ويأتي معه آيات وعجائب ليضل الناس، ويسكن في بيت المقدس، ويدعي لنفسه الألوهية، ويأمر الناس أن يسجدوا للشيطان، ويصنع صورة للوحش أحد الملوك الجبابرة، ويأمر بالسجود لها، كما يضع علامة على اليد اليمنى لاتباعه على صورة الوحش. ويكثر أتباعه، ويسلطهم على من عداهم من الناس ممن لم يقبل دعوته، فيأخذون أملاكهم ويضيقون عليهم في معيشتهم. ويستدلون لذلك فيما جاء في سفر دانيال: ثم رأيت وحشا آخر طالعا من الأرض، وكان له قرنان خروف، وكان يتكلم كتنين. يجعل الأرض والساكنين فيها يسجدون للوحش الأول الذي شفي من جرحه المميت، ويصنع آيات عظيمة، حتى أنه يجعل نارا تنزل من السماء على الأرض أمام الناس، ويضل الساكنين على الأرض بالآيات، ويقول للساكنين على الأرض أن يصنعوا صورة للوحش الذي كان به جرح السيف، ويجعل الذين لا يسجدون لصورة الوحش يقتلون، ويجعل الجميع تصنع لهم سمة على يدهم اليمنى أو على جبهتهم، وأن لا يقدر أحد أن يشتري أو يبيع إلا من له السمة. هكذا يصف بعض النصارى أحد الملوك ممن سيغزو فلسطين، وزعموا أنه سيأتي بجنود لا عدد لها. وبعضهم يصفه بالوحش، ويخضع مع المسيح الدجال الناس، ويقتل أناسا كثيرين ممن لا يخضعون له. وسيحتفي به اليهود ويفرحون به، باعتبار أنه حميهم ويقبلونه بفرح عظيم. ويستدلون لذلك بما ورد في رؤيا يوحنا: ثم وقفت على رمل البحر، فرأيت وحشا طالعا من البحر، له 7 رؤوس و10 قرون. ففتح فمه بالتجديف على الرب، ليجدف على اسمه وعلى مسكنه وعلى الساكنين في السماء، وأعطي سلطانا على كل قبيلة ولسان أمة، فيسجد له جميع الساكنين على الأرض. بعد اكتمال 3 سنوات ونصف من ظهور المسيح الدجال والوحش، ينزل المسيح ويتوافق مع مجيئه علامتان: إحداهما سقوط بعض النجوم وإظلام الشمس والقمر، والثانية ظهور علامة الصليب في السماء بحيث يراها الناس. ويستدل النصارى لهاتين العلامتين بما ورد في إنجيل متى: وللوقت بعد ضيق تلك الأيام تظلم الشمس، والقمر لا يعطي ضوءا، والنجوم تسقط من السماء، وحينئذ تظهر علامة ابن الإنسان في السماء. وينزل المسيح، ويرافقه في نزوله الملائكة، ويكون نزوله على جبل الزيتون. وحسب ادعائهم أن أول ما يقوم به هو القبض على المسيح الدجال، وكذلك الملك الوحش، فيقضي عليهما بنفخة من فمه، ثم يلقيهما في النار، ليكون بذلك أول الداخلين إليها، ويعذبان فيها عذابا أبديا. ثم يقتل أتباعهما بالسيف، ويقبض على الشيطان ويطرحه في الهاوية، ويقيد فيها مدة 1000 سنة. ثم يبدأ حكم المسيح للأرض والذي يمتد 1000 سنة، ويكون حكما سعيدا ترتفع فيه اللعنة من الأرض، ويبني الهيكل في بيت المقدس، ويعيد بني إسرائيل من تشردهم. وتكتب الشريعة على قلوب الناس فلا يحتاجون لمعلم، وترتفع الوحشية من الحيوانات، فلا يعتدي بعضها على بعض. ويطول عمر الناس، وتختفي الحروب، ويؤخذ الحق من الأشرار فيبادون في كل صباح.